انا بغيت غير خوتي المغاربه، الله يرحم الوالدين، وصل صوتي لجلاله الملك محمد السادس نصره الله باش نقدر نتعالج انا ونتهنى من مرض نهائيا. انا باقي صغير، باقي شاب، بغيت نتعالج. الله يرحم الوالدين با الفقيه، بغيت انا صوتي يوصل. الله يرحمكم الوالدين اخوتي المغاربه، الله يسهل عليكم. وانا دابا حاليا كنشرب الدواء، باطا وحده كدير في الشهر كدير مليون. على الدوايات الاخرين، واحد كيدير 42,000 ريال، واحد كيدير 22,000 ريال، كاين بزاف الدوايات. الله يرحمك الوالدين السي فقيه، ما وقف معايا يحسبني ولدك، الله يسر امرك. ووالديك ما خدامينش؟ الاب ديالي كان داير كسيده، يعني كيخدم مرة مره، والام ديالي دايرة اربعة العمليات وغتعاود دابا الخامسة على سوسة في الراس. وانت فين ساكن؟ ساكن في فقيه بن صالح. فين ساكن، دار ولا شنو هي ديك؟ واو، دارنا في فقيه بن صالح. ها انت السي فقيه، الله يرحمك الوالدين، وقف معايا الله يسهل عليك، الله يسر امرك، حسبني ولدك، حسبني واحد من ولادك. اللي بغى يتعاون معاك راه هما الناس، هضر معاهم، انا ما نقول لك حتى حاجه. خوتي المغاربه، الله يرحمكم الوالدين، الله يسهل عليكم، الله يسر امركم، الله يرحمكم الوالدين. ما بغيتش شي حاجة، بارطاجيو غير فيديو ديالي وصل صوتي لجلاله الملك محمد السادس نصره الله باش قدرت انا نتعالج في اقرب وقت ونتهنى من مرض نهائيا. حتى انا باقي صغير، باقي شاب، ما بغيتش شي حاجه، انا بغيت غير نتعالج، ما بغيتش شي حاجه. الله يرحمكم الوالدين، الله يسهل عليكم، وقفوا معايا عاونوني، الله يسر امركم، الله يرحمكم الوالدين. حسبوني ولدكم، حسبوني واحد من عائلتكم، الله يرحمكم الوالدين. حتى انا ما بغيتش شي حاجة، بغيت نتعالج. التقرير ديالي ها هو عندي، التقرير ديالي عاطيني ليا حساب العملية باش نقدر ندير العملية، حيت العملية هي الحل الوحيد، يعني ما كاينش علاج. يعني الا ما درتش العملية نبقى حياتي كلها وانا كنشرب في الدواء، وانا باقي شاب وباقي صغير. حتى انا ما بغيتش شي حاجة، بغيت نتعالج، باقي طامع في الدنيا، بغيت نتعالج ونتهنى من الصفة النهائية. الله يرحمكم الوالدين، وصل صوتي لجلاله الملك محمد السادس نصره الله، بغيت نتعالج. الله يرحمكم الوالدين، الله يسهل عليكم. يصوروا هاد اللقطة ديال هاد الولد هذا، عاود النداء ديالك ووصل صوتك وهضر هضر هضر، يعني بحرقه باش ال message ديالك يوصل، باش الناس يبارطاجيوه، فهمتي؟ هضر، خوي قلبك، هضر بقلبك وقول شنو ضرك، خلي الناس باش يسجلوا هاد اللقطة ويعاونوك، لان الفيديو انتشر. عاود. عافاكم اخوتي المغاربه، الله يرحمكم الوالدين، الله يسهل عليكم، الله يسر امركم. حسبوني خوكم، حسبوني ولدكم، حسبوني واحد من عائلتكم، ديروا راسكم بلاصتي. انا بلاتي. بغيت بلاتي. والو. بلاتي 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 اختي، واحد الدقيقة الا كان ممكن يسالي ونطلعك، صافي اختي؟ ماشي ماشي يلا. مشكل. شكرا. الله يرحم الوالدين اختي، سامحينا بزاف، الله يسهل عليك. يلا وصل النداء ديالك وهضر بحرقه. عافاكم اخوتي المغاربه، الله يرحم لكم الوالدين، الله يسهل عليكم، الله يسر امركم، حسبوني بلاتي. خوكم. بلاتي بلاتي، واحد الدقيقة بلاتي، كتسجلوا ولا ما كتسجلوش؟ انا بغيت هاد 10,000 كلها تبارطاجي هاد ال live. الا كتبغوا تساعدوا الناس، انا بغيت هاد 10,000 كلها تبارطاجي. هاد الولد ما باغي منكم والو، باغي غير صوته يوصل. هاد الولد ما طالب منكم والو، هذا ولد الشعب، ياك نتوما ولاد الشعب، وحنا بيناتنا نطلعوا بعضياتنا. حنا طالب من هاد الناس كلشي بارطاجي ال live وكلشي يسجل. بغينا هاد الولد هذا صوته يوصل لجلالة الملك محمد السادس. فانا كنتمنى من الناس كلها اللي في هاد ال live كلشي يسجل، كلشي بارطاجي، لا القنوات في اليوتيوب ولا في الانستغرام، تحياتي ليهم. بارطاجيو هاد الولد وصموا، ديروا شي تصميم لهاد الولد. بغينا هاد الولد كل ينتشر، بغينا في مواقع التواصل ينتشر كلها. وحنا عارف المغاربة الا داروا يد في يد واتحدوا وتضامنوا، اقسم بالله تتوصل لسيدنا محمد جلاله الملك، والله إن شاء الله يا تتوصل. ربي. وراه إن شوف شاء الله يا رب. هذا راه شوف الاب ديالنا الروحي، الله يحفظه لينا والله يشافيه والله يطول عمره. راه ملي كتوصلوا شي حاله راه كيقوم بالواجب. وانا كنتمنى من المؤمنين اللي تتفرجوا هنا كلشي بارطاجي، ها هو غيدير النداء ديالو. نتمنى كلشي يسجل هذا ال live يتبارطاجا. بغينا كلنا يونس، كلنا يونس، كلنا يونس. تفضل. الله يرحمك وينا بالفقيه، الله يسهل عليك، الله يسر امرك. السلام عليكم خوتي المغاربة، انا يونس سن 20 سنة، كنسكن مدينة الفقيه بن صالح، مريض مرض ضمور النخاع العظمي، عندي الخلايا ما كنتش وخاصني عملية الزرع. زراعة النخاع كدار في المغرب غير مع الخوت فقط. خوتي انا ما مطابقينش معايا، ما كاينش تطابق بيناتنا في الخلايا ديال النخاع باش يقدروا هما يزرعوا لي من عندهم، ما كاينش تطابق بيناتنا في الصفة النهائية. وانا دابا خاصني عملية الزرع، نخرج خارج المغرب باش نقدر هذه العملية. الله يرحم لكم الوالدين، الله يسهل لكم. وصلوا صوتي لجلاله الملك محمد السادس نصره الله. عافاك سيدنا، وقف معايا، حسبني ولدك، حسبني واحد من ولادك. انا ما بغيتش حاجة، بغيت نتعالج، ندير العملية ونتهنى من الصفة النهائية. انا باقي شاب، باقي طموح في الحياة. انا الحل الوحيد باش نقدر نتعالج من هذا المرض خاصني عملية الزرع. الحل الوحيد الا ما درتش العملية راه غنبقى نشرب الدواء حياتي كامل وانا باقي صغير، باقي شاب. الله يرحم لكم الوالدين، الله يسهل لكم اخوتي المغاربه، بارطاجيو les vidéos ديالي، وصل صوتي لجلاله الملك. انا باقي شاب، الله يرحم لكم الوالدين، حسبوني خوكم، حسبوني واحد من عائلتكم. هاد التقرير ديالي ها هو التقرير ديالي، عطاوه لي، قال لي الحل الوحيد هي عملية الزرع، زراعة النخاع. الا ما درتش العملية نبقى نشرب الدواء في حياتي كاملة وانا باقي صغير، يعني باقي شاب وباقي طموح في الدنيا. الله يرحم لكم الوالدين، الله يسهل عليكم والله يسر امركم. عافاكم، بارطاجيو، وصل صوتي لجلاله الملك محمد السادس نصره الله. الله يرحم لكم الوالدين، ما بغيتش شي حاجه، بغيت نتعالج، ما طالب والو في الدنيا، ما بغيتش شي حاجه، ما بغيت لا فلوس لا شي حاجه، بغيت غير نتعالج فقط، بغيت غير العلاج ديالي فقط، ما بغيتش شي حاجه. الله يرحم لكم الوالدين، وصل صوتي لجلاله الملك محمد السادس نصره الله. بطريقة كيف بعلاج نبقى نتهنى مرتي نهائيا ونعيش حياتي عاديه. الله يرحم لكم الوالدين، الله يسهل لكم، ما بغيتش والو، الله يسر امركم، الله يرحم لكم الوالدين في هذا النهار، الله يسر امركم يا رب. ما بغيتش شي حاجه. التقرير ديالي عندي باش اللي عاطيني هو اللي عطاوني، قال لي على حساب العملية الزرع، و حيتاش هما كما قالوا لي السبيطار، قالوا لي الحل الوحيد هي عملية الزرع باش تقدر تهنى مرتي نهائيا. يعني الحل الوحيد، الا ما درتش العملية نبقى نشرب الدواء حياتي كامل وانا باقي شاب، يلاه عندي 20 سنه، يلاه قلت بسم الله في الحياه. يعني ما يمكنش يبقى نشرب الدواء حياتي كامل. وكنا كنت كبرت في السن، كنا كنت كبرت في السن وسميتو ماشي مشكل، يعني دوزت حياتي. انا يلاه بديت الحياة ولكن المدرسة صعيبة شوية بزاف. الله يرحم لكم والدين، الله يسهل عليكم، وصل صوتي لجلاله الملك محمد السادس نصر الله باش نقدر نتعالج ونتهنى مرض في صفة نهائيه. الله يرحم لكم والدين، الله يسهل لكم. هذا المرض هلك ليا صحتي، عذبني. الله يرحم لكم والدين، الله يسهل لكم، وصل شنو صوتي الله المعاناة يسهل. شنو المعاناة اللي كتلقى يونس؟ المعاناة اللي كنلقى السخفة، ما كنقدرش نوض بلاصتي بحمار الصباح، كنقدر نوض بزز، كاش عندي les plaquettes هابطين، نزيف. دابا حاليا كنشرب واحد الدواء كيدير مليون، باطا كدير مليون للشهر. هذيك لما شربت هذيك كيبقى يجيني نزيف بزاف، اما الرعاف ولا يخرج الدم من سناني، يقدر يجيني نزيف داخلي، يقدر كاع على قصت راسي ضربت مع شي حاجة يقدر يجيني نزيف في الراس. والله يستر، مول الامان يدي امانته. دابا الا ما شربت، حيت دابا في المغرب الا ما شربتش داك الدواء ديال المليون يقدر يجيني نزيف، ولكن يجيني نزيف بزاف، يجيني نزيف كتل، كيجيني بحال بالرعاب من النيف، كيبقى بحال تاق شي روبوني بشوية بحال هكاك، ما تيبغيش يحبس. وانا المشكل اللي تسبب ليا بالفقيه في المرض ديالي هي ضرسه. تخيل، ضرسه هي دارت لي المشكل كامل وتثبت لي في المرض كامل. كانت عندي ضرسه، كنت معمر ليجا من قبل وطاحت لي العماره. من طاحت ديك العمارة وسط ضرسه ناضت واحد الحبوبه صغيره. ديك الحبوبه صغيره، كنت طيب مشيت عنده كنقول لي بغا الدكتور بغا نحيد هاد الضرسه هادي، كيقول لي ما يونس ما نقدروش نحيدوها لك، عندك حبوبه نايضه وسط الضرسه صغيره. اخوان، اسمح لي، قلتي لي واحد الدواء كيدير مليون، كيفاش كدير تشريه؟ كندير غير فيديوهات، راه دخلوا ال page ديالي غيشوفوا حاط اخر فيديو، حاط خاصني الدواء. الا دخلوا كنحط غير فيديو في ال page، كيجي شي محسن شي محسنة كيقول لي صوري l'ordonnance، كيشري لي ولا شي حاجه، كيصيفط مثلا من اوروبا ولا من شي دولة اخرى. مرة كيجيني من فرنسا، مرة من طاليا، مرة من اسبانيا، كل مرة من كيجيني، مرة كيجيني من قطر، كل مرة وهاد كل مرة الدواء كيصيفط لي شي. وهاد الدواء علاش شحال ديال المدة كيشد لك؟ هاد الدواء باطا كدير مليون، كدير لي شهر. يعني خصك مليون كل شهر؟ خاصني مليون كل شهر. عاد الدوايات الاخرين كاين واحد كيدير 42,000 ريال، كاين واحد تيدير 23,000 ريال، 22,000 ريال بحال هكا. وعاد التحايل بزاف د الحوايج، حيت خاصني كل شهر كنكونترولي. انا الاخوان راه ما كنشوفش ال partage ديالكم. انا الا كنتو طلبتوا باش تعاونوا هذا السيد راه على الاقل خصني نشوف التحركات ديالكم، على الاقل نشوف التحرك، على الاقل partage والتكبيس في ال live. انا ما كنشوفش ال partage ديالكم نهائيا، يعني ما كنشوفوش نهائيا. ما غتخسر والو لو وركتي على الشاشة وبارطاجيتي 40 واحد ولا 50 ولا حتى 100 واحد، عندك اجر. زائد الناس المحسنين، الناس اللي كيتفرجوا، الا كان شي محسن هنا وقدر يدعمو يتعاون معاه. الا قدر شي واحد يدعمو هنا ويتعاون معاه يحسن ليه في هذه الساعة المباركة وفي هذه الليلة تحسب ليه غدا عند الله، راه حتى هو محتاج. الله يرحم حنا هذا لكم النداء الوالدين. ديالو نتمنى جلاله الملك يشوف هذا النداء يوصلو. حنا كنتمناو من الله، وراه سيدنا الا وصلوا هذا النداء راه ما غاديش يردها، راه بالعكس راه الحمد لله يعني كيقوم بالواجب وباللازم. اي حاله وصلاته الا وكيقوم بالواجب. حنا سيدنا الله ينصرو شفناه كيبوس المريض ودخل المستشفيات عند مسائل ذوي الاحتياجات الخاصة وعند المعاقين وباس لهم راسهم. فالحمد لله حنا عندنا واحد الملك. محبوب الفقراء ومحبوب المحتاجين ومحبوب المرضى ومحبوب الناس اللي داو الحاجه. الله يجازيه بخير والله يشافيه والله يطول عمره. فانا لا اظن ان هذا النداء انه يوصل جلاله الملك وما يستجب لا، حاشا ومعاذ الله. فالله يجازيكم بخير، بارطاجوا ال live وبارطاجوا هذا الفيديو. وانا كنتمنى الناس اللي كتفرج، انا كنتمنى الناس اللي كتفرج في حدود ربع ساعة ديال الوقت 15.